بغينا غير الماء، نا راه كنطلبوا حتى حاجة، بغينا غير الماء. نرى الروبينيات عندنا راه صافي راه نشفوا قرب نحيدوها حنا، وكنا يدوا هاد المكانة بناقص. حنا شرينا حماره على ود هاد الماء، الحماره شرينا نبقاو نسقيو عليها، المكانة ما خدامناش كاع. 1,040,000 حنا لصقناها في الحيط، اش بغينا نديرو بها؟ ديكور. كنتمناو منهم الله يهديهم زعما. حنا دابا المشكل عندنا كيجينا الوحدة جوج ولا ثلاثة، كيجيك داك شوية وكيتقطع. اما عندنا المشكل اللي صعيب الجمعة والسبت ديال الليل، النهار ما كاينش، النهار ما كاينش، ما تيدورش كاع. والمشكل عندنا 3 ايام في السيمانة، عندنا نهار الجمعة والسبت والحد، هادو راه والو. حتى النهار اثنين، حتى بالليل ما كيجيش، حتى النهار اثنين عاد كنشوف واحد شوية، نهار اثنين كيبداو، نهار اثنين كيعطونا داك شوية في الليل، عاود نهار ثلاث شوية وغاديه. اللي عطينا لهم، عطينا لهم 1000 متر اللي عطينا لهم باش دينا حتى ريال فيه، غير على حساب الماء باش يوصل لنا. دابا الماء ما كاينش حنا منه. هما دابا ما كيشربوش الماء، يعني هذا عيب وعار على الساكن، على الناس، على مسؤولين ديال الخميسات. وحنا قراب للعاصمه ما كاملة حتى 120 كيلومتر. ومع العلم ان هاد القوادس هادو راه مهترئه، يعني راه قدام وداروهم قدام بزاف وكيطرطقوا. ملي كيجيو يصاوبوا fuite راه كيطرطق عاوتاني من جهة اخرى، يعني حتى القوادس اللي داروه هنايا راه قدام بزاف، راه اكثر من 15 عام ولا هاد القوادس هادو كاينين. حتى عادة النظر لهاد القوادس اللي كاينين هادو باش الناس تشرب الماء مزيان، باش حتى الهجرة القروية ما غتكونش. يعني كاع هاد الناس هادو غيفكروا يهاجروا يعمروا المدينة على هاد القبال هذا، غيمشيو يعمروا المدينة وغيخليو كاع هاد الاراضي ديالهم ما عندهم ما يديروا بها، حتى الشجر راه غيبس ليهم الماء ما كيشربوش. هذا هو المشكل اللي كاين. يعني راه كنزيدو نذكركم ان دوار ايت دريس وايت علي وايت تيفاوت ايت مكزار راه ما كيستافدوش بالماء الصالح للشرب، عندهم الكسيبه وعندهم كاع هذا باش يدوشوا ويغسلوا راه ما كاينش، راه هذه ازمة.